اليوم زوجي سافر كتير بكير على إيطاليا ورجع الليلة، فقضوا معي نهار أنا وابني زين. رح ننزل نكب الزبالة. هيدي ترويقتي، بس هيدا البياض بدون صفار، صفار لزين حيتروقن بعد شوي. هلا لترويقة زين حطيت له صفار بيضة ولبن يوناني، وهلا شوية سيريلاك. مالطا ما في سيريلاك، في نينولاك. حسب ما عرفت انه شالوا سيريلاك من السوق بمالطا. عندي meeting كرمال ال exam تاعي، فحضرت اللابتوب وحنحضره انا وزين. هلا تقريبا الساعة 1، زين نام. هذا أكتر وقت مناسب لإلي لحتى استغله وأقعد أدرس. حضرت لزين كوسة مع بطاطا، ولقيتها عم بسلق معكرونة. عم بعمل هلا لإلي معكرونة بلبن. أنا عادة بقلي المعكرونة بعد ما أكون سالقتها مع توم ونعنع، بس هلا لأنه لحالي فما كتير رح أتفنن، حأسلق المعكرونة ودغري زيدهم على اللبن. هلا 6، فرح آخد زين نظهر نمشي شوي برا. توت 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 توت. وصلنا على البيت الساعة 7:30. قشرت لإلي موزة، هيدا آخر وجبة لزين قبل ما ينام.